أول ما بندخل الكلية بنلاقي نفسنا فجأة في مجتمع مفتوح بيجمع بين أولاد وبنات من خلفيات وبيئات وثقافات مختلفة تماما من بعض. الاختلاط في الجامعة ما مجرد قعاد في بنش واحد، ده واقع يومي بيفرض ظاهرتين واحدة محتاجين نواجهها بكل صراحة. خلينا نبدأ بالجانب السلبي، وهي ظاهرة الشللية السطحية والتشتت. بعض الطلاب أول ما بيعيشوا حرية الجامعة بيتحول تركيزهم بالكامل من الهدف الأساسي لمنو قعد مع منو ومنو يتكلم مع منو. بتنشأ شلل كل همها تضييع الساعات بين المحاضرات أو الدخول في علاقات مستعجلة، غالبا بتنتهي بإحباط نفسي بياخد من طاقة الطالب وتركيزه بيأثر على دراسته. بس عشان نكون منصفين وعادلين، الصورة ما كلها كده. في نفس البنشات دي في ظاهرة إيجابية ونظيفة جدا بتعلمنا يعني شنو وعي ونضج. الظاهرة الإيجابية هي الزمالة الأكاديمية والعمل المشترك الراقي. لما بتشوف أولاد وبنات مجتمعين في تيم ويرك عشان يجهزوا بروجكت، أو بيحضروا لمسابقة باسم الكلية، أو بينظموا نشاط طلابي بيخدم الدفعة كلها، هنا بنشوف المعنى الحقيقي للاختلاط الإيجابي. في النهاية مجتمع الجامعة هو مراية للحاجة الجواك. الاختلاط ممكن يكون باب للتشتت وممكن يكون فرصة للنضج وبناء الشخصية. القرار دائما في ايدك انت، وانت اللي بتحددي حدودك ومكانتك.